يا مساء الانوار. اتقفل خلاص، مدحت شلبي مش هيطلع تاني. هنتكلم عن تشكيل النادي الاهلي ونادي الزمالك في مباراة القمة يوم الاثنين. الزمالك مستقر فنيا ومستقر في التشكيل وعنده ثبات في المستوى وفنيا عالي. النادي الاهلي فنيا منخفض شوية، ودي من فترة ما شفناش قبل مباراة القمة الحالة دي. أنا متشوق جدا لمباراة تكون حلوة، مباراة تكون فيها كورة وجبة دسمة، يعني تحس إن أنت استمتعت كده بالكورة. تشكيل نادي الزمالك هيتكون من محمد صبحي، وناحية اليمين عمر جابر، ناحية الشمال بنتايج، اتنين في القلب حسام عبد المجيد، جنب محمد إسماعيل مساك هايل، مساك بتاع كورة الحقيقة، لعيب كبير قوي. يعني محمد إسماعيل ده سنة كمان وهتبص تلاقي الواد ده بسم الله ما شاء الله عليه. ثلاثي الدايره اللي بيتكون من دونجا وعبد الله السعيد وناصر ماهر، ده ثلاثي متكامل صراحه ومدي قوه لنادي الزمالك، وده سر قوه نادي الزمالك وسط الملعب. ثلاثي الامام خوان باريزا ناحيه اليمين، ناحيه الشمال ادم كايد، في الامام عدي الدباغ. نادي الزمالك وسط ملعبه زي ما اتفقنا هو سر القوه. الناحيه الثانيه والنادي الاهلي هيقابل الكلام ده ازاي؟ وهل هو هيبقى متحفظ دفاعيا ولا هيكون عنده نزعه هجوميه؟ ده هيبان من التشكيل بتاع الدايره. لو انت لقيت اليو ديانج ومروان عطيه ومحمد بن رمضان، اعرف كده ان الاهلي متحفظ دفاعيا شويه. لكن لو لعب تريزيجيه جنب محمد بن رمضان ولعب مروان عطيه واحد بس او يعني 6 بس على الدايره، اعرف كده ان النادي الاهلي عنده نزعه هجوميه. طبعا انت لما هترجع تريزيجيه هتخليه جنب محمد بن رمضان، فانت كده هيبقى عندك تقريبا 3 جناحات، انت هتختار منهم 2، اشرف بن شرقي وحسين الشحات وطاهر محمد طاهر. عبد القادر هيكون تغييره ده كده كده. يعني جريديشار يبتدي المباراه ولا محمد شريفي المخيف العفيف اللي بيفوق على نادي الزمالك؟ اتمنى ان جريديشار هو اللي يبتدي هذه المباراه وتخلي محمد شريف اخر دقيقتين. يعني فاهم انت لما تشوف الدنيا ماشيه ازاي. مباراة هتكون صعبة وقوية نظرا لحالة الفرقتين ما قبل مباراة القمة، اللي بقالنا ياما قوي ما اتفرجناش على قمة ممتعة كرويا. يعني بتنتهي تعادلات، بتنتهي ضربات جزاء. والحقيقة نادي الاهلي ونادي الزمالك دايما بيفاجئونا احيانا بمباريات بتكون حلوة فيها كورة وفيها اهداف غزيرة. اتمنى ان شاء الله فوز النادي الاهلي في الاخير. اتمنى فوز النادي الاهلي، كوني ان انا اهلاوي لكن بتمنى اكتر ان انا اتفرج على كوره حلوه من الاهلي ومن الزمالك. شكرا لحضراتكم، نتلاقى على خير في حلقه جديده. ما تنساش لو كنت اول مره تتفرج عليا تشترك في القناه. شكرا لحضراتكم.